أمير المؤمنين يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله: من أصبح، يعني اللي يقعد الصبح، ولم يذكر أربعة أخاف عليه زوال النعم. يقول 4 أشياء إذا ما قالها أخاف النعم اللي الله أعطاها إياها تروح عليه. شنو ال4؟ أول وحدة: الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الثانية: الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الثالثة: الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس.